السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجاكن ذكرى الوش ده أجيته فوشش بصر أجي قبل 25 سنة أجي زي تراني كي هرموما زي فجيل إترا دكي أرزني كي 2000 بعد دنيا البدوية إترا نو دكي زي تراني كي 90 ما ده هرمو زي فجيل 80 ما ده بدوية 85 ما بدوية هذا غورا غورا شيلم دكيلم ينكي هوفرونه يعني النامو ده شبرية عربي مده شبرية عرب أركان الزبان مده فالكي يعني زندلانكي مانشوكو موردلو جنازة لجده حكا هدوه يعني الدلة أو أغز زمان مده هور الطرق دل مطر بولي جتو ده هندم مده سجن سجده هتو توليره مازوتو اندلا هذا سورة دين देखी बा هرم مده आगे عربي يلو طواف قريتو إين الدر نوشيل زمن إدو تطور نو زمن تطور يدي بشدر نور आगे برا مانشو قوا اندلا هادي نفرر محتاج معذور بشي بروغيوي طواف قلتي كي قلت ده على قوم هدون الشيل على أفريقي بيان تولي ترى إن ليرد كانوا مشوار معرفان تكسد دلله زيارة تفكري سجون أحيانا دوزون أنا دكتي زماني ما سجون لكن الجو زمانه شيل دوزونه دودا هتو دوري بو أكان غورا مكة كرسي دلله هندور لوي بر طواف قريبو طواف الزاغيان مدى عربية مسموح الدن والشيل يعني تطوروا بعد اللامبولي لامبا أو تغاري لغورو أو عربية لغورو أن خوي مشي وجه لكن أجي صحن الطواف مدى هندور لوي سجنا سجده تدوري مانشي بر طواف قريتو فالك الدلة يعني مدى مانوش بوي سجنا سجده تدوري طوافين ختم ويا السجورة تمارا لما ديبو تموتينوا تمو دفليبا اندلت چلي تيان خبر ماني كي اكم فران ذكر يادگوری دیده زمان خودم زگوی زمان رفاتی فاتی خودم ذکر خودم زگوی ولكن یادگاری هودی با هنر ده تو زودین دیلا تصویر کو جتا کیله تایزا گوی اندیلا خودم ذکر دیکیره فرام بود مانوش یادایه بود یادگاری اون گنه دیلم مده تازه زگوی أحيانا عند الله قرم ما ده أنا قشير بتروح هونيك كزوتي ذكريا لرزوتي مرتبط تكيله مانشي بب منو نتكيله ده وقتي بمد منو تايره مانشي برد دلتو دوا ديازا مانشي بالله مانشي بموريجيو مانشي بالله خبر مد الله يجنن النصيب قرب بوله هير دوا ديازا تندي له هدون ذكراري الزوتي الجري بشند الله جيله ذكرى أتمنى نشر قريبا الذكرى شند الله قدوله ما في مشكلة سايبة زي بقول اندلاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.